السلام عليكم ومرحبا بكم في القناه ديالي. اليوم ان شاء الله غادي نديروا الانبوكسين ديال واحد لو روبو اللي خديت على الانترنت. نكذب عليكم مابقيتش عاقل على السيت، واش جومانه ولا ما عرفتش، المهم بالضبط ما عرفتش. هو ما عقلتش واش انا اللي اختاريت لا كولور ولا غير هما صيفطوا لي الابيض من نيشان، ما عرفتش والله، ما عقلتش، ما نقدرش نعطي لكم. وقيلا انا اللي اختاريته، ما عقلتش بالضبط. كيف ما كتشوفوا هنا راه دايرين ليفر السيرتيفيكات ديال لا غارونتي، دايرين فيها عام، والبري دايرين 649، علما انني خديته غير ب 599. هذا الدليل الاستعمال اللي حتى واحد ما كيستعملوش. ايوا دابا نبدا. اولا عندنا هذا الموس، غنخرج كلشي ديك الساعات نشوف. هذاك باش كندفعو الشيء اللي غادي نطحنو، ما عرفتش واش عندهم شي سميه. اللي زوين فيه سكو تقدروا ديروا فيه العصير، تقدروا ديروا فيه كيخدم بحال سونتريفيجوز الا عرفتوها، كتعطيكم العصير اللوب ولا ما عرفتش، المهم كتلوح غير القشور. البيض ديالو ما تقولوش راه ابيض، غادي الكري، ما عرفتش، المهم لون زوين. داين هادي حتى هادي لا عقلين فعني واقيلا ديال العجينه اللي بغى يصايب لاباط بغيزي، العجينه المرمله ديال لا طاخت، هادي كتنفع باش تجمع العجينه. هادو الكيسان اللي عاطين معاهم، عاطين واقيلا 4 د الكيسان، 4 ديال لي كولور، الازرق والاحمر الخضار والصفر. اللي طحانه اخرى
عندي طحانة. هذا موز ثاني عاطين معاه جوج بحال هذاك البروميير اللي وليت لكم، غير هو كاين فرق في العرض ديال هنا، هذا رقيق على هذا، ومازال ما عرفتش لا ديفيرونس بيناتهم وشنو هو لو رول ديال كل واحد، مي غنعرف ان شاء الله. عاد عندنا هاد الطحانه هادي الفود بروسيسور، ما عرفت مال هذا ما بغاش يتحل. ما كاينش الصقه ولا شي حاجه من شي قنت ديري ليه شي كنظن صقة. السكوتش كنت غادي نغلب عليه. حازو نتوما من هنا، الا طاحو قال لك لا ما كيتهرسوش شي مشكل، قال لك غير قابل للكسر. معايا انا سوف يكسر. والله يستر. والتحليه ما بغاش. Three days later. انا غبي. نسبة تحلوه ضغطوا عليه لتحت. ضغطوا عليه لتحت هاد حلوه. هادي طحانه ولا قطاعه ديال الخضره فيها حتى الحكاكات. هادي بونافير. عطينو بقى والو. عطيني مع هاد السدادات هادو. مثلا دابا ملي كتصايب العصير ديالك وبغيتي تشربو في الدار كتخليه هكا، سينو دير ليه هكا بغيتي تداي معاك لشي بلاصه غتسدو هكا، ولكن عطيني غير 3 علاش هما راه 4. عاطين غير 3 في هادو وهما 4 د الكيسان اللي عاطين. ما فهمتش. وهادو اللي فيهم اللوان عطاوني غير الاحمر، الاخرين عطاوهم ليا في الكحل. اصلا هكا كيديروا، هكا كيديروا كيعطيو غير الاحمر. شو هكا
غادي نشوفو هادي جات هادي اها. مزيان اللي بغى يصايب السموثي ديالو ولا الميك شيك ديالو اللي غادي يدي معاه لاصال ولا الخدمه ولا شي حاجه بحال هكا، دغيا غيكون براتيك حتى في الشراب. هذه كيف ما قلت لكم هي اللي كدير الاخر ديال السنتريفيجوز. ما كدور ما والو، غير كتفيكسا لتحت. شفتوا عندها واحد البلاصه ديالها فين كتفيكسا صافي تفيكسوها بحال هكا. وتحطوا الفخوي بريفيري ديالكم ولا الخضره ولا حتى شكل اللي كيبي ديال العصا ديال الخيزون. المهم تفاها بحال هكا. المهم بون افير. هادشي كامل بلو بري ديال 599. المهم 600 درهم. 600 درهم راه مزيانه. فيه ماكينه ديال العصير، فيه فود بروسيسور، فيه شحال من حاجه. دونك راه سونتريفيجوز، دونك راه مزيان. هذيك اللي شفتو في الاول هذه ديال العطريه، هادو ما عرفتش ديالاش، ما عرفتش ديالاش، ولكن سوف اكتشف ديالاش قريبا. هادو ما عرفتش واش كيتركبوا لهادي يمكن. ديال هادي الا طحنتي شي حاجه زعما باغي دردار ولا شي حاجه بحال هكا من الفوق. الدردر هادي باش زوينه عطاو فيها جوج. دونك لي بياس دو ريشونس كاينين. دونك اون بريف روبو زوين بالنسبه للبري ديالو. راه حقيقه تقال راه روبو زوين. التجربه ديالته غادي نديرها في فيديو اخر. انا اللي غادي نشوف دابا هو بعدا واش دايز ليه الضو، واش مزيان يخدم ولا لا. والتجربه الاولى ديالو غادي نشوف نصايب به شي ميلك شيك ولا شي حاجه، وغادي نحطها في لاشين ان شاء الله. دونك نسيت غير واحد لانفورماسيون. البلندر من التحت عنده واحد 4 ديال ها هما لي فونتوز ولا شنو غادي نسميهم، هادو اللي كيلصقوا فوق الكاونتر ديالكم باش ملي كيكون خدام ما كيتحركش، كيتفيكسا. دونك بون ايدي. ما تنساوش ديروا جيم، تابوناو لاشين الى عجبكم لو كونتوني، ونشوفكم في فيديو قادم ان شاء الله. سلامه.